رمضان. أحد الأخوة من الأخوة اللي سأله وقال أنه أيام رمضان راح يجينا في تموز وآب وحر جدا وإحنا شلون الآن، فيجوز أنه نأخر صومنا إلى ما بعد صوم رمضان أو من بعد شهر رمضان. في الواقع لا يجوز. رمضان الله سبحانه وتعالى شرع فيه الصوم وأوجب فيه الصوم، سواء كان في الشتاء أو كان في الصيف. نعم، أنا أبين لكم طريقة يمكن الإنسان أنه يتخلص من هالمشكلة، مشكلة الصوم في رمضان، عفوا مشكلة الصوم في الحر، ولا يقع في الحرام. نعم، أكو حلول. من الحلول السفر، إنسان يسافر. أنا أسافر في رمضان حتى لا أصوم. وأسافر سفر على حال ما أقيم في ذلك المكان 10 أيام، يعني أتنقل من مكان إلى مكان، أسافر. أو كل يوم أطلع 25 كيلو آكل وأرجع للبيت، وأنا كل يوم أقطع هالمسافة زين حتى لا أصوم. ما في إشكال. الهروب من الصوم حتى لو كان السفر للهروب من الصوم ما في إشكال، الفقهاء يصرحون به، ولكن يكره. مكروه على حال، الكل مكروه يجوز ولكن ليس حراما. فالأخ الكريم ما يجوز له أن يترك صوم رمضان لأنه والله حر خلينا نأجله، نخليه أيام الشتاء، ورمضان نخليه يصير شتوي. هذا مو بيدنا. إحنا إذا رأينا هلال رمضان يجب علينا أن نصوم. وطريقة التخلص من الحر وأن لا تصوم في الحر، نعم، أن تسافر، والسفر على أي حال يعذرك من الصوم. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ.